Hello and welcome my dear students. معاكم مستر محمد عبد الحميد. النهارده هنكمل كلامنا عن الريشيو. كنا خلصنا في فيديوز قبل كده يعني ايه ريشيو، واتكلمنا عن how to simplify ratios. واتكلمنا عن some important ratios. ده فيديو number 3. In this video we are going to follow the ratios. We are going to complete what we talked about the ratio. We were talking about the ratio. احنا قلنا عنها ان احنا we simplify the ratios ان احنا نقعد نعمل divide وكده. بس هو في هنا بيقول لي find in the simplest form the ratio between each of the following. دلوقتي هنا الريشيوز مختلفة شوية لأن فيها units of measurement. يعني ده جرام هنا for example in the first question عندي جرام كيلوجرام. أتصرف إزاي؟ أولا أنت مش هتعرف تعدي من الجزء ده إلا لما تكون فاكر اليونتس of measurement اللي أنت درستهم قبل كده في primary 4. جرام كيلوجرام ده الاتنين دول اسمهم units of measuring weight. في الديفينيشن بتاع الريشيو كان بيقول comparison between two amounts or two quantities of the same unit. لازم لو جرام يبقى الناحية التانية جرام، كيلو جرام يبقى كيلو جرام، يبقى لازم ال two terms of the ratio should have the same unit. طيب نعمل ده ازاي؟ تعال نشوف question A for example نفكر فيه مع بعض، وهقول لك دايما على الاستراتيجي that I want you to follow it. هتعمل ايه عشان تحل question A ده؟ طيب دايما it's better to convert the bigger unit to a smaller one. من الافضل انك تحول الكبير للصغير. مين الاكبر؟ كيلو جرام ولا جرام؟ كيلو جرام. تروح على طول جنبها اعمل تايمز. روح عند الكبير اعمل تايمز. تايمز كام؟ النمبر اللي موجود in between them. ايه هو النمبر في الكونفرجن if you want to convert from kilograms to grams؟ ايه النمبر اللي موجود between kilograms and grams؟ 1000. عرفت منين؟ عشان انا حافظ ده من زمان ان النمبر اللي موجود between them is 1000. سوري طبعا 1000. اوكي 5 times 1000 equals ثانية واحدة. اوكي كنا بنقول 5 times 1000 equals 5000. طبعا دلوقتي احنا حولناها من كيلو جرامز هتبقى 5000 grams. و in the other side في الفيرست term هيبقى عندنا 3000 جرامز. هل دي هحولها هي كمان؟ نو ما هي اوريدي اصلا جرامز، سيبها زي ما هي. احنا قلنا بنحول البيجر يونت تو ا سمولر one. طب دلوقتي في property في الريشيو بتقول لي ايه؟ the two terms of the ratio without units. يعني the ratio between two quantities has no units. ما فيهاش units. يعني ايه؟ طالما وصلت لجرام جرام so we can cancel them. ملهاش units. cancel the grams with the grams. طب دلوقتي الريشيو بقت عندي 3000 to 5000. What am I supposed to do here? 3000 to 5000. أتصرف إزاي؟ طيب cancel the common zeros. cancel 3 zeros with 3 zeros. يبقى ال simplest form هو 3 to 5. كده خلص أول سؤال. 3 to 5. طبعا الأسئلة دي برضو من كتاب المعاصر. تعال نشوف انا مش جايبهم بترتيبهم، انا بجيب الاسئله يعني هو الليترز بتاعتهم مظبوطه جوه الكتاب، لكن انا جايبهم علشان انا عايز اغطي على بوينتس معينه انا عايز اتكلم فيها لان انا عارف ان هي مهمه. هنزل هنا كده question I. تقدر تلاقي ده في المعاصر، ولو مش معاك المعاصر no problem بص على الكويستشن اوريدي هنا، وانصحك وانت بتشوف الفيديو يبقى معاك paper and pen وتحل انت كمان معايا وتشوف اجابتك ماتشنج معايا ولا لا. طيب 7.5 decimeters. دي ام دي اللي هي decimeters، والناحيه الثانيه 30 centimeters. دول اسمهم units of measuring length. درسناهم في برايمري 4 اللي هم باختصار شديد جدا كنا بنقول قصه فاني هنا ستوري، كنا بنقول فاني ستوري هنا عشان نحفظهم، اللي هي كريم محمد دمه سم ما تكلموش. ممكن حد يشوف ان ده ايه ده، لا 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 ما ينفعش اقول الكلام ده، ازاي اقول كده؟ نو على فكره الميثود دي حاجه internationally used اسمها mnemonics. الطريقه دي اسمها mnemonics، انك تاخد letters الاولى دي وتكون منها funny story عشان تعرف تحفظ. العالم كله بيعمل كده، مش احنا المصريين اللي ابتدعنا، دي حاجه موجوده اصلا. طيب ما بين كيلومتر ومتر معروف ان في هنا 1000، هنا في 10
10. وفي ناس هنا هزرت قالت كاننا جبنا 3 zeros دول وزعناهم تحت. خليك عارف دايما ان في الكونفرجن if we are going down we will multiply and if we're going up we will divide. وبرده معلومه صغيره تبقى عارفها في الحته دي ان لو انت هتحول على طول من meters لسنتيمترز the relation between them is 100. عشان اغلب الستودنتس بيقول لي 10 plus 10 20. No, we are not adding the numbers, we are multiplying them. 10 times 10. The relation between meters and centimeters is 100. طب دلوقتي فكر معايا كده which unit is bigger decimeters or centimeters؟ روح بص اعرف مين اعلى من التاني. الديسيمتر is greater عشان هي at the top while the centimeter is smaller. يبقى روح على الديسيمتر اعمل تايمز وانت مغمض، روح على الكبير جنبه اعمل تايمز. تايمز كام؟ طيب من ديسيمتر لسنتيمتر تايمز 10 عشان ما بينهم 10 يبقى تايمز 10. طب النمبر التاني ده هو كمان عمل تايمز 10؟ نو هو اوريدي سنتيمترز، سيبه زي ما هو. هتبقى 7.5 تايمز 10 هتبقى 75. خلاص بقت سنتيمتر، مش هكتبها عشان already the units will be cancelled طالما بقوا the same. With 30 it will stay 30 عشان هي already centimeters. We need to simplify now. طبعا انا معايا students بيعملوا بالكالكوليتر على طول، وفي students تانيين في مدارسهم في primary 6 ما بيستخدموش كالكوليتر. اوكي I will help you to simplify it mentally. طيب هنا عندي 5 عندي 0 يبقى divisible by كام؟ 5. عرفت منين؟ عشان any numbers divisible by 5 is if the units digit is 0 or 5. 75 divided 5 ادي 7 divided 5. طبعا هنا في ممكن نستخدم basic calculator عادي، في ناس بتستخدم basic calculator ومنتلي. تعال نحلها mentally. 7 divided 5 equals 1 والremainder هنا will be 2. 25 divided by 5 equals 5 يبقى 15. 30 divided 5 equals 6. هل كده الريشيو خلصت؟ No. لازم تبقى انت عارف ان 15 to 6 is not in the simplest form عشان لسه اقدر اعمل divided by 3. 1 plus 5 لو انت عايز تعرف how to know if the number is divisible by 3 or not, add the two digits of the number and you will find the sum is in table 3. 1 plus 5 equals 6 و6 دي موجوده في table 3 فانا عرفت ان هي divisible by 3. وفي ناس بعينيهم كده يقدروا يبصوا بسرعه يعرفوا ان هي divisible by 3. ولو انت مش فاهم ايه اللي بيحصل ده انصحك ترجع للفيديو اللي اسمه simplifying fractions بتاع primary 4 هتفهم ده اكتر. 15 divided by 3 equals 5. 6 divided by 3 equals 2. يبقى 5 to 2. This is the simplest form of this question. تعال نشوف question C. Okay. I'm gonna take this question down here. Okay. نشوف question C. بيقول لي 18 hours one day. 18 hours one day. أحل إزاي؟ طيب روح على اليونت الكبيرة اللي هي days ولا hours؟ days طبعا days أكبر. اعمل times. times كام؟ the number in between them. ايه النمبر in between them يعني ايه يعني؟ يعني الداي فيها كام اور؟ Yes we know that in one day we have 24 hours. وطبعا 1 دي اللي هي 1 يعني. طيب 18 hours it will stay the same عشان already هي hours. طب 1 day times 24 it will be 24 hours. يبقى انا كده عملت لهم the same unit، خليت the two units يبقوا the same. طبعا hours they will be cancelled، انا ما كتبتهاش عشان نوفر وقت. طيب ممكن حد يقول لي يا مستر هنا even so the two numbers the two terms of the ratio are divisible by 2. Yes, the first one will be 9 and 24 divided by 2 equals 12. 9 to 12 هل كده هي خلصت؟ No. انت بتقعد تعمل simplify او بتعمل divide لحد ما توصل لنمبرز ما تقدرش تعملهم divide تاني. 9 divided by 3 equals 3. 12 divided by 3 equals 4. 3 to 4 الريشيو دي اكيد in the simplest form، وانا قلت لكم من ضمن العلامات اللي تخليك تعرف ان الريشيو is simplified انك تلاقي two consecutive numbers. يعني ايه two consecutive numbers؟ 3 4 7 8 9 10 ارقام اللي هي after each other. لما تلاقي ارقام ورا بعض كده على طول تعرف ان الريشيو is in the simplest form. 3 4 طبعا دي من ضمن العلامات لكن مش دايما هتلاقي كده. يعني بص هنا 5 2 اوعى تقول لي لا دول مش ورا بعض يبقى not in the simplest form. انا بقول لك من ضمن العلامات. تمام؟ طيب تعال نشوف question K كان موجود في كتاب المينستري بوك، جه في امتحان قبل كده فسؤال مهم ندرسه مع بعض لأنه سؤال امتحانات أهو. تعال نشوف ده إزاي يتحل. ننزل تحت كده نجيب السؤال هنا question K. أوكي بيقول لي هنا 8 hours to 3 1/3 of a day. طبعا دي it will be kind of hard للستودنتس اللي موجودين في schools ما فيهاش scientific calculator. 8 hours هسيبها زي ما هي لانها already hours. طب 3 1/3 عايز اعملها times 24. عندي كذا طريقه ممكن اعمل times 24
بكذا ميثود. دي الاول لازم تتحل بقى mentally، هحلها معاك mentally، ولو ان انت ممكن تستخدم كالكوليتر in your school. معظم المدارس بيستخدموا scientific calculator، فتقدر تعملها times 24 by using the calculator directly. بس انا هحلها معاك mentally برضو. اللي انا بعمله دلوقتي ده في ستودنتس مش هيفهموه قوي لان ده من البيسكس بتاعت الماث. انا عايز اعمل 3 and 1/3 times 24. طب تعالى convert this into an improper fraction. هنعمل اللي هي الحركه اللي احنا عارفينها من زمان، times plus 3 will stay the same في الدينومينيتور. 3 times 3 is 9. 9 plus 1 is 10. 10 times 24. طبعا في هنا relation، انا كل اللي بعمله ده مش كل الستودنتس يبقوا فاهمينه، لان دي من البيسكس بتاعت الماث بتاعت primary 5، how to multiply fractions، يعني ازاي تعمل times للفراكشنز. في هنا relation ان انا ممكن اعمل cross simplification، يعني هنا divisible by 3 equals 1 divided by 3 equals 8، هيبقى لي 10 times 8 اللي هي equals 80. يبقى انا حولت كده ال 3 and 1/3 days اللي هي طلعت 80 hours. عملت الحركه دي. طبعا انت ممكن simply you can use the calculator. تمام. طيب نيجي بقى كده، يبقى ده السؤال بقى عندي 8 to اللي هو 3 and 1/3 of a day اللي انا ترجمتها خلاص ل 80 hours. 80. طب من اول هنا هعمل simplify 8 و 80. طبعا ممكن واحد يقول لي من divided 2 divided 2 divided 2 ثلاث مرات، بس انا بقول لك هنا it's very simple you can divide by 8 directly لان التو numbers دول they are in table 8. نبتدي بقى 8 divided by 8 equals 1. 80 divided 8 equals 10. الريشيو now is in the simplest form. من ضمن العلامات التانية اللي تخليك تعرف ان الريشيو is in the simplest form، لو لقيت واحد من التيرمز بقت 1 خلاص مش هتعرف تعمل divide حاجة تاني. يبقى if one of the terms is 1 then you know that the ratio is in the simplest form. ولو لقيت two consecutive numbers تعرف ان الريشيو is in the simplest form. طيب تعالى نكمل الكويستشنز بتاعتنا. ناخد question E موجود في المينستري بوك اهو. question E بيقول لي هنا 2.5 an hour 75 minutes. طيب نحلها ازاي؟ بص بقى كده، عايزين نروح لليونت الكبيره نحولها ليونت صغيره. مين اليونت الكبيره؟ الاورز. هنحولها لمينتس، هنعمل تايمز. تايمز كام؟ دي اسمها units of measuring time. اسال نفسك الاور فيها كام مينت؟ Yes we have 60. ممكن نعمل تايمز 60، وممكن ستودنت تاني بيفكر بطريقه تانيه خالص، يقول لي يا مستر 2 hours دي يعني 60 وكمان مره 60، يعني 60 minutes و 60 minutes بلس الهاف اوف ان اور. انا عارف ان هي 30. في واحد بيفكر كده، اعملهم كلهم بلس بقى 0 0 0 يس 0 6 بلس 6 12 12 بلس 3 15 يبقى 150. وعلى فكره لو جيت تعملها تايمز كده هتطلع برضه 150. في التو كيسز you will get the same answer. ما هو ده الممتع في الماث، ان انت تقدر توصل للريزلتس من many different ways. طيب بص بقى كده ال 75 خلاص اوريدي هي بالمينتس، مش هعمل فيها حاجه هسيبها زي ما هي. طب دلوقتي we need to simplify this ratio. في ناس هنا بتستخدم الكالكوليتر دايركتلي، بس انا مصر على ان انا ما اسيبش الستودنت بتاعي اللي هو بيتعامل في مدرسه ما فيهاش ساينتفك كالكوليتر، اللي هو بيحب يحل منتلي، مش هسيبك. هنعمل divided by 5. المستر عرف منين هي divided 5 because we have in the units digit 0 or 5. طب تعالى بقى نشتغل 150 divided 5 سهله جدا. 15 divided 5 لوحدها ب 3 and put down the 0. طب 75 divided 5 حل كده 7 divided 5 لوحدها دي equals 1. اعمل 1 times 5 equals 5 وهنا الريميندر will be 2. 25 divided 5 طبعا الحركه دي انت ممكن تكون مش عارفها، هي دي شبه اللونج ديفيجن بس انا بحلها بسرعه عشان برضو ما نضيعش وقت، عشان انا عايز اتكلم في منهج برايمري 6 اكتر من الديفيجن نفسه. 25 divided 5 equals 5. وصلت معاك ل 30 to 15. ممكن واحد هنا يقول لي مستر هنا 0 5 يبقى the ratio is still divisible by 5. sorry divisible by 5. شكلها غريب شويه ال 5 دي بس هي 5. اوكي 30 divided 5 equals 6. 15 divided 5 equals 3. هل كده خلصت؟ No. These two numbers are in table 3. يبقى divisible by 3. 6 divided by 3 equals 2. And 3 divided by 3 equals 1. الريشيو خلصت 2 to 1. طيب دي الأسئلة بتاعتي. تعالى نرجع كده تاني نشوف ناقصنا ايه. تعالى نشوف الكويستشن M. question M. الجزء ده مهم جدا عشان مرة واحدة هتلاقي الريشيو تبقى among 3 numbers، يعني هتلاقي 3 terms في الريشيو. فتعالى نشوف الجزء اللي جاي ده. question M. We need to simplify this ratio. دي اسمها units of measuring currency اللي هي العملة، أو ممكن تقول money.
في ناس بتقول ماني بنقيس الماني بايه؟ انا عندي حاجتين في مصر بنقيس بيهم اللي هي الباوندز والبياسترز. طبعا معروف ان الباوندز هي الكبيره، باوندز اللي هي ساعات بنقول ال اي، ساعات الكتاب بيقول لك ال اي، وتحتها البياسترز، بياسترز اللي هي بنقول بي تي، ده اختصارات الكتاب بي تي. طيب معروف ان الباوند فيه كام بياستر؟ 100. تقول لي يا مستر ازاي؟ انا مش عارف ازاي فيها 100. اقول لك النص جنيه في مصر احنا بنقول عليه 50 قرش. تفتكر الجنيه هيبقى كام؟ هيبقى عباره عن 2 نص جنيه اللي يبقى 50 بلس 50 اللي هي 100. طيب تعالى بقى نفكر مع بعض كده. اليونت الكبيره هي مين؟ باوندز ولا بياسترز؟ الباوندز، روح جنبها اعمل تايمز. تايمز كام؟ ذا نمبر ان بتوين ذم، في ما بينهم كام؟ 100. طيب واحد يقول لي ال 5 دي تايمز 100 لوحدها كانها 500 بلس الكورتر ده لوحده تايمز 100 equals 25، يبقى كلها على بعض 525 to 125. في واحد ممكن يفكر كده، وفي واحد تاني ممكن يعملها بالكالكوليتر، وفي واحد تاني ممكن يحلها اللي هو يعمل بقى ايه؟ ال 4 times 5 equals 20 21 وهنا times 1. ممكن واحد يعمل كده، ممكن واحد يعمل كده، وممكن واحد يعمل حاجه تانيه. كلكم you will get the same result at the end. اوكي، احنا بنحاول في الفيديوز بتاعتنا ان احنا نعمل كفر ونخاطب كل انواع الستودنتس، اللي بيحل منتلي، اللي بيحل بالكالكوليتر على طول، اللي بيعمل الستبس بتاعته. بنشوف بنحاول نكلم كل الستودنتس دي. طيب دلوقتي هنا الريشيو بقت 525 to 125. طبعا انا I cancelled the 2 units because the ratio has no units. طالما ال 2 units are the same cancel them together. طب دلوقتي عايزين نعمل divide، يا ترى divide كام؟ طبعا ممكن حد يحلها من هنا بالكالكوليتر بسرعه يكتبها as a fraction ويطلع الاجابه. طب divided 5 عرفت منين؟ عشان 5 divisible by 5. تعالى نعمل 525 كده 5 divided 5 equals 1. 25 divided 5 equals 5. اوكي نروح للother side. wait a minute. no لو حليتها كانها long division هنعمل 5 divided 5 equals 1. بعد كده go to the next digit. 2 divided 5 equals 0. بعد كده group 25 divided 5 equals 5 105. طب 125 divided 5 تعال نفكر فيها. 1 divided 5 can't be هتبقى 0. طب 12 divided 5 equals 2 وهيبقى الريميندر هنا 2. 25 divided 5 equals 5. اوكي نكمل مع بعض. لسه مش simplest form، هنا في لسه 5 هنا لسه 5، يبقى we can divide the ratio by 5. we can divide it by 5. يبقى هنا نفكر فيها مع بعض. 1 divided 5 can't be، يبقى 10 divided 5 equals 2. بعد كده finally 5 divided 5 equals 1. 25 divided 5 equals 5. This ratio now is in the simplest form. ما اقدرش اعمل divided 2 divided 3 divided 7 divided 5. دايما بفكر بالprime numbers، يبقى كده خلاص this ratio is in the simplest form. الجزء ده مهم جدا علشان لسه في part will be built on the top of this lesson. في جزء هيتبني على ده، فلازم انت تبقى الفاونديشن بتاعك تمام في الجزء ده. طب انا هحل O وخلاص. جي دي هسيبها لك تحلها، يعني هسيبها ليك لوحدك تحلها، لان احنا اوريدي اتكلمنا عن ال اي واتكلمنا عن البياسترز، اتكلمنا عن الحته دي. بس انا I need to solve question O علشان فيهم بقى 2 units انت اول مره تدرسهم السنه دي، اللي هم اسمهم فدان وكرات، اللي هي دي units of measuring agricultural، اللي هي ال agricultural lands، الاراضي الزراعيه. دي units اصلا مش international، دي حاجات بتاعتنا احنا في مصر وموجوده في السودان وموجوده في سوريا، حاجات عربيه. وبما ان الكتاب بتاعنا ministry book مرتبط بالمنهج الوزاره المصري، فبالتالي بندرس الحاجات اللي ليها علاقه بثقافتنا احنا كمصريين. طيب فدان وكرات، الكلام ده انت ممكن تكون تسمعه في التلفزيون والناس بتتكلم في التليفونات كده يقول لك انا عندي ارض فدان بعتها مش عارف. طب فدايما بيتقال على الاراضي الزراعيه. طب تعالى نعمل اليونتس دي نكتبهم. هتلاقي ان الفدان هي اكبر واحده، فدان، وتحتها كيرات، وتحت هنا سهم. ايه فدان وكرات وسهم؟ دي بتاعت اراضي زراعيه، بنقيس بيها الاراضي الزراعيه. فدان دي اكبر حاجه، تحتها الكرات اصغر سنه، السهم ده يا عيني انت عندك حته صغيره في الارض. يعني طبعا انا بحاول افهمها لك، بستخدم كلام فاني عشان تربطه في مخك. طيب في هنا حاجه غريبه، relation between them هو رقم ثابت اللي هو 24. If you are going down you will multiply, if you are going up you will divide. طيب 2.25
فادانس تو 16 كارات نتصرف ازاي؟ زي ما بنتعامل في كل الاسئله اللي فاتت، تروح على اليونت الكبيره واعمل تايمز. في واحد هنا بقى يفكر ازاي، عشان دي common mistake frequently done mistake، يعني mistake بتحصل كتير، ان يجي هنا يقول لك تايمز 100. اقول له ليه؟ يقول لي عشان امشي الديسيمال بوينت. في طالب بيفكر كده، اقول له لا، اوعى تعمل تايمز 100 لان اصلا اليونتس ار نوت ذا سيم، دي واحده فدان واحده كرات. استنى بس حولهم الاول، خليهم ذا سيم يونت، وبعد كده بقى نفكر لو في ديسمال بوينت نمشيها ولا لا. انا مشكلتي الاساسيه دلوقتي ان اخلي التو يونتس يبقوا ذا سيم. 2.25 فالدانس طبعا دي it will be multiplied by 24. طبعا عايز اعمل دي تايمز 24، طبعا هي دي ممكن تتحل منتلي، it will be يعني kind of hard وهتبقى waste of time، بس انا بنصحك انك تستخدم كالكوليتر في الجزئيه دي. هتبقى الاجابه equals 54 to 16. طبعا by using calculator، انا بقول لك use the calculator in this part عشان انا مش وقتها دلوقتي ان انا اوقفك واخليك تقعد تعمل multiplying decimal numbers وتقعد تعمل شغل primary 5. لا، احنا بنكبر، فبالتالي انا محتاج اشغل دماغك في حتة تانية في الاسئله. انا كنت مدربك على ده اوريدي، ده منهج primary 5 على فكره، how to multiply decimal numbers، بس انا مش عايز اخش في عمق primary 5، انت معايا في primary 6، فبالتالي انت على الاقل بتستخدم كالكوليتر اللي هو البيسك اللي هو الطبيعي الفور اوبريشنز، فبتقدر تعمل دي باي يوزنج ذا كالكوليتر. 2.25 times 24 equals 54. طيب من اول دلوقتي simplify the ratio as you get used، زي ما انت اتعودت معايا how to simplify the ratios. طيب هنا even عرفت منين الايفن؟ طبعا even numbers ما ينفعش طالب في primary 6 ما يكونش عارفهم، اللي هم 0 2 4 6 8. دي من ضمن السكيلز اللي في الماث اللي انت اتعلمتها من primary 3، وما ينفعش تخش primary 4 ولا primary 5 ولا primary 6 ولا تبقى بتذاكر ماث الا ما تكون عارف الايفن numbers. 0 2 4 6 and 8 دول the first 5 even numbers لازم تبقى عارفهم. طالما ال4 وال6 even يبقى this ratio is divisible by 2. طب 54 divided 2 نفكر فيها مع بعض. انا بحب اعمل الديفايد كده في مخي، اوريك ازاي. ال 50 انا شايف نصها 25 بلس ال 4 نصها 2، ركبهم بقى على بعض تبقى 27. 2 16 divided by 2 equals 8. طب هل الريشيو دي in the simplest form دلوقتي؟ طب تعال نجرب، تعال نشوف. لو انت شاكك ان هي من simplest form، جرب، تقدر تعمل divided 2، تقدر تعمل divided 3، تقدر تعمل divided 5، تقدر تعمل divided 7، تقدر تعمل divided 11. اشمعنى الارقام دي؟ عشان دول اسمهم prime numbers، دول لوحدهم كافيين جدا ان انت تقول لي ان الريشيو از simplified ولا لا. طب تعال نجرب. اقدر اعمل divided 2، دي مش هتوافق. طب اقدر اعمل divided 3، دي هتوافق بس دي مش هتوافق. اقدر اعمل divided 5، نو، الاثنين مش هيوافقوا. اقدر اعمل divided 7، نو. divide 11 no, so this ratio is in the simplest form. طب اشمعنى دول تاني؟ عشان دول اسمهم prime numbers. مش اي student بيبقى عارف البرايم نمبرز، وفعلا اللي بيبقى عارف البرايم نمبرز ده بيبقى student مميز بالنسبه لي، لان البرايم نمبرز دول درسناهم في برايمري 4، والستودنت اللي بيفهمها في وقتها انا بعرف ان هو دماغه في الماث شديده، مش اي حد يعني. كان معاكم مستر محمد عبد الحميد، يعني لايك كومنت شير سبسكرايب، ولو عندكم اي حاجه عايزينها اسالوني وانا ان شاء الله هرد عليكم، هحاول اتابع معاكم ان شاء الله على مدار السنه، وشكرا لكم.